yep كان علينا اشي، كان علينا اشي وحليته حليته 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 حليته. مش مبين علي كنت أعيط لا طبعا. Guys هذا part 5، بس بالغلط. كيف بدي أقولكم؟ كيف بدي أشرح لكم إنه ماما صارت هيك فاضي، بس صح لما شفتوني هناك رحت، أنا رحت هيك ما شفتوني. أكيد ما بيبين إنه هون. رحت أشوفها، صارت تقول لي اعملي، ابن خالي راح كبس لي شي، خربت الدنيا كلها. هذا خليه لبكرة. Yep guys، شايفين هاي الشنطة اللي بإيدي هذه؟ وانتي أنا أنصحكم تشتروا منهم أشياء إنه طلعوا أحلاهم، مش تحطوا فيهم كتبكم لل lunch box هاي، أو حطوا فيها كتبكم زي ما بدكم. في عندهم كتير أشياء بتجنن والله، بس أنا طلبتها هاي لأنه يعني مش مبينة للكبار إلا الصغار للصف الثالث. Yep yep من شيئان إذا بتعرفوا. اللي ما بيعرفه رح أحكي لكم اسمه، بس لأنه ما بقدر كيف أعرف كيف يحطوا هدول الأشياء اللي على الصورة. اكتبوا شي شي، بعدين عملوا مساحة A N شي شي أن. Yep بيطلع لكم برنامج كله أسود وفيه حرف S. الله هنا ايش اسوي هنا؟ روح من هون، روح. Guys استنونا ب part 6. أنا لازم أمسك الباب المفتاح هلا. بدي أقول لكم كمان شغلة، إنه بتعرفوا Glossybox؟ Glossybox هذا بعمان، اوف تلاقوه على الفيسبوك، على الانستغرام، كله ما احلى شنطة. من ورا هيك الطاهن منيح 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 له. هاي إذا بتعرفوها، هي محل هيك شايفينه؟ Yep لا بدكم اياه من قدام. Yep ايش بدي اشوف ماما. Wait، شو بتقولوا لي هسه؟ ايش ايش guys؟ بس راح برا شوي. إيه اسمعوا، اذا شفتوا حدا طلع من الغرفة احكولي، لا تخافوا. Okay في حدا اجى احول. Yep طلع اللابتوب نظيف، ما يوجد ولا أي شيء. Yep كلهم قطعوني. وحتى هاي من Shein، والشورت للركبة، بس أنا عشان هون رافعة رافعة. اسمعوا بدي أروح آكل، أقول لك تعالوا معي. آسفين آسفين آسفين، استنونا. بالمطبخ. زي ما انتم شايفين نفس مطبخ، انا ما تغيرش ولا اشي، كل المطبخ امبارح هيك. يا مش عارف شو بدي اكل، جوعان. ما طلعت لي خبز من امبارح. صارت تقولي لما المدرسة، لما تروحي المدرسة شو بدك تطبخي؟ إيه اعملي لك سندويش. شو عاملة يا شو هاد؟ إيه والله شفته دق قلبي. وحتى هدول من شي أنا بدي أوريكم إياهم أحلاهم. طلعوا هدول بتحطوا فيهم زيت وزعتر، سندويش التوست، بتفتحوه من هون لما تخلصوا عشان تلزق زي هيك. أول شي بتجيبوا توست أو أي خبز. أمنح التوست من شي أنا حتى هدول. تجيبوا التوست بتحسوه مثلا زيت وزعتر وبس، وتحطوها بتشيل من هون، بكون فاتح لكم هو هيك بتشيلوه. بس أنا راح أراجعه. وحتى ماما حبته، بعرف إنه شغل صغار بس حتى ماما حبته. بتضلها تاخذ منه. طلعوا قديش أجونا، كيس كامل ما شاء الله. تخيلوا هيك جسمي. خليني أقرر أشوف الجدول وبرجع لكم. يلا قررت إنه أعمل كمان سلطة خيارة. أو خليني أفكر بشي ثاني. هاي عندنا تفاح، تفاحة نحتاج هون. هاي خربطة. خلينا نشوف تفاحة اللي فيها عندنا. Okay، رح أعمل corn flakes. وأجيب صحن غشاسة غسواس. غريسة دانكي شخبيصة دانكي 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 بالألماني يعني فكروا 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 فكروا. 1 2 3 4 5 6 7 8 خالص. عديتكم بالكوري، عديتكم والله ما بعرف. هنا دو سيت ند سليس الألقى بدل هابي يول يعني 10. هنا يعني 1، دول 2، هنا دول ست نت تصل يصل ألقب. هنا دول ست نت تصل يصل ألقب. دول أهب هاي هيك أهب دول. أنا دول ست اثنين تسعة يسأل يلا. أنا ما بعرف هاي يعني كثير كثير شاطرة. خلاص. السلام عليك يا ماما. فرجيكم شكله هذا وفي corn flakes بالمعلقة، corn flakes بمعلقة خشب. مسحت هذا الأول. شو بدك؟ بس هو الجلي يعني كله corn flakes. هاي معلقة ال corn flakes. يعني بتحكوا لي هسا ليش ما تلزقوا هاي الماكينة اللي بتلف تحطوا لي هون؟ ما معنا حقها أول شي، ماشي، وغالي كتير، وأصلا ما بيبيعوا هالمحلات اللي عنا. يعني ما تفكروش هسه احنا بدبي أبو ظبي، لا. يلا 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 يا خليفة. كذي. من حقي أن أتعلم، من حقي أن أحصل على منزل، من حقي أن أن أحصل على غذاء، من حقي أن هاي الصحة، افتحوا لي مركز صحة. هذا خالي. yep طبعا اليوم خلصنا فيديو اليوم. bye bye. القطوعة هيك ماشي. I love you. Bye bye.